المؤرخ عبد الرحمن بيه الرافعي ذكر في كتابه تاريخ الحركة القومية في مصر إن محمد علي وجد في مصر ميدانا خصبا لظهور مواهبه وعبقريته، وإن السر اللي خلى محمد علي يقدر يوصل لحكم مصر بعد 4 سنين بس هو حنكته السياسية وبعد نظره، وإنه قدر يقرأ المشهد السياسي بشكل صحيح ومختلف. يعني هو كان عارف إن الشعب ما كانش بيحب العثمانيين وشاف ده بعينه أكتر من مرة، ولا بيحب المماليك لأنهم ظلمة وخاينين، وأكيد مش بيحب الإنجليز. وقال إن محمد علي قرر إنه ياخد صف الشعب ويتقرب للشيوخ، وده كان قرار صائب جدا وقتها، وكان جديد وغير مألوف، وخاصة في الشرق. الأولوية هنا لقوة الجنود في الفترة دي، وتحديدا من سنة 1801 لحد سنة 1805 هيتغير أكتر من 6 أو 7 ولاة في 4 سنين بس، وده عدد كبير جدا. وبشكل أو بآخر محمد علي كان له دور كبير في تغيير القادة دول. محمد علي في الفترة دي كان بيلعب على كل الحبال، وكان ماشي ورا مصلحته. فالمصلحة لو في القرب للمماليك يبقى نقرب للمماليك، ولو المصلحة مع عمر مكرم يبقى نقرب لعمر مكرم، ولو عمر مكرم ضد المصلحة يبقى نشيله. محمد علي في الوقت ده كان قايم بدور اللهو الخفي، وكان ليه دور مؤثر في الأحداث، وكان بيقدر يحرك الأحداث بشكل عبقري يخليه يتخلص من منافسينه ويقرب من الشعب في نفس اللحظة. وأولهم خسروا باشا سنة 1803، وده لما سخن جنوده عليه وخلاهم ولعوا في بيته.